السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بزاف ديال الناس في هذا الوقت ديال البرد تجيهم الكحبه مجيده، خاصه بالنسبه للوليدات الصغار. يعني الزياده حتى لديك عامين تتكون فيهم الكحبه مساكن بزاف. ما يمكنش هذوك الوليدات في داك العمر نبداو نعطيهم الدويات بزاف ولا لي زونتيبيوتيك. انا غادي نقول لكم واحد الوصفه اللي كنت معتمدها على بناتي، ودابا يمكن قادة شي 9 شهور. جات الكحبه داك الشهر، عطاتو التريتمون ديال الطبيب وعاوداتو هاد الشهر قلت لها صبران قالت لك لي هاد الوصفه. دونك جيت نشاركها معكم. هنا تديروا الماء، تديروا فيه الثومه بالقشور ديالها، تتخليوها حتى تتسلق مزيان، وغادي نوريكم كيفاش غادي ديروا ليها. دونك فوالا هي هنا عندنا الثومه. من بعد من تنسلقها في الماء شديت القشره ديالها الغيده تحيد واحد 3 معالق ديال الزيت ديال العسل الحر الا كان عندكم العسل الحر، وجات شي 2 معالق ولا 3 ديال زيت الزيتون، يعني تكون جديده احسن. الثومه قشرتها درتها هنايا وزدت عليها العسل وزدت عليها زيت الزيتون، وغادي نخلطهم، غادي نديرهم في شي قرعه يوليو بحال السيرو. دونك فوالا هي تتولي بحال السيرو، تتولي بحال الشكل ديال السيرو. احسن حاجه والله العظيم انا بناتي لا عمرني ما عطيتهم لونتيبيوتيك ولا السيرو ديال الكحبه منين تزادوا. هذه هي الخلطه اللي تندير، تديروا عليه تجي لكم واحد. دونك فوالا ها هي كيف تتولي. انتم انا واحد الطريف ديال الثومه ما طحنش ليا خليته، ولكن لو بغيتو تعطيو للوليد ولا البنيته ديالكم حاولوا تشدوا بحال السيرو تيتعطى للكبار والصغار كذلك. سيختو الصغار تعطيوهم معلقه في الليل الا بينعسوا، تبعها لهم واحد 3 ايام حتى ل5 ايام، والكبار كذلك. كي تشوفوا الصدر ديالهم صافي مزيان وتحبسوها. الثومه راه اونتيبيوتيك، العسل راه عرفناه تيقوي لنا المناعه. يلا يا جليان اخذي الزبيرلينة، يلا يلا ها يلا. ما شاء الله ما شاء الله، جدا تحبها. يلا وكلي الثانية، يلا الثانية يا حلو. خلي العلبة، ايوه ايوه ها تاني. كيف حلوة؟ ورينا فمك انت تاكلي اشبرلينة. حلوة صح؟ ها يلا رقم 3. ايوه رقم 3 اسبرلينة. يا سلام يلا يلا اكلي. وقعت ما شاء الله. يلا اكلي خلي الرابعة، اكلي الثالثة. لا اكلي دي ها. ايوه تبارك الرحمن. تاني خلاص كفاية يكفي كده. تاني واحدة. لا خلاص أخذنا 4.